السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ مرحبا بكم في فصل دار العلوم منزل الإسلام أونلاين. أيها الطلبة الأعزاء، أنتم مستعدون؟ أنا ألقي عليكم درس ديوان الحماسة، فافتحوا كتابكم ديوان الحماسة، فنحن نشرع في قراءة العبارة. نعم، استعدوا وافتحوا كتابكم فلنشرع. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال بعض بني قيس بن ثعلبة: إنا محيوك يا سلمى فحيينا، وإن سقيت كرام الناس فاسقينا، وإن دعوت إلى جلة ومكرمة يوما سرات كرام الناس فادعينا. إنا بني نهشل لا ندعي لأب عنه ولا هو بالأبناء يشرينا. إن تبتدر غاية يوما لمكرمة تلقى السوابق منا والمصلين، وليس يهلك منا سيد أبدا إلا افتلينا غلاما سيدا فينا. إنا لنرخص يوم الروع أنفسنا ولو نسام بها في الأمن أغلينا. بيض مفارقنا تغلي مراجلنا، ناس بأموالنا آثار أيدينا. إني لمن معشر أفنى أوائلهم قول الكمات ألا أين المحامون. لو كان في الألف منا واحد فدعوا من فارس خالهم إياه يعنون. إذا الكمات تنحوا أن يصيبهم حد الزبات وصلناها بأيدينا، ولا تراهم وإن جلت مصيبتهم مع البكاة على من مات يبكون. ونركب الكره أحيانا فيفرجه أن الحفاظ وأسياف توالينا. أيها الطلبة، سمعتم القراءة؟ سمعتم العبارة؟ فاستمعوا إلي بكل الإصغاء. وقال بعض بني قيس بن ثعلبة: إنا محيوك من حياه إذا سلم عليه أو قال له حياك الله. يا سلمى فحيينا فسلمي علينا، وإن سقيت كرام الناس فاسقينا. سقى يسقي سقاية معناه أرواه، فالمعنى الشاعر يقول: يا سلمى إننا نسلم عليك، فعليك أن تسلمي علينا. نحن نقول لك حياك الله، فقولي لنا أيضا حياكم الله. نعم. وإن سقيت كرام الناس فاسقينا، وإن أنت تربي كرام الناس بخمرة الزيارة والرؤية فاسقينا أيضا برؤيتك وجمال زيارتك. فاسقينا أيضا برؤيتك وجمال زيارتك، فنحن أيضا قوم كرام. فهمتم؟ يقال بالأردية: اے سلمہ، ہم تجھے سلام کرتے ہیں تو تو بھی ہمیں سلام کیا کر، اور اگر تو لوگوں کو اپنے شرف دیدار سے مشرف کرتی ہے، لوگوں کی تشنگی کو، معزز لوگوں کی تشنگی کو اپنے جامع دیدار سے بجھاتی ہے، فسقینا، تو ہمیں بھی تو شرابی دیدار پلا دے۔
وَإِن دَعَوْتِ إِلَى جُلَّ وَمَكْرُمَةٍ يَوْمًا سَرَاتَ كِرَامِ النَّاسِ فَادْعِينَا. دعا يدعو معناه نادى وطلب. إلى جل معناه الأمر العظيم، وهو كناية عن الشديد، أي عن أمر شديد. ومكرمة، المكرمة معناه الخير والجود. يوما هو ظرف لقوله دعوتي. سرات كرام الناس هو مفعول لقوله دعوتي. سرات كل شيء أعلاه ورأسه، أي مقدم الناس، أعين الناس، أشراف الناس. فهمتم؟ سادات كرام الناس. فادعينا فاطلبينا أيضا. فهمتم؟ يقول إن دعوت إلى جل ومكرمة يوما يا أيتها سلمى لو أنت تطلبين وتنادين سرات كرام الناس وساداتهم إلى أمر عظيم أو إلى جود وخير فاطلبينا أيضا فإننا نحن أيضا سادات کرام الناس. یقال بالاردیہ اے سلمہ، اگر تو کسی دن معزز لوگوں کے سرداروں کو امر عظیم یا کسی بھلائی کی طرف دعوت دے، ان کی مہمان نوازی کی طرف دعوت دے، فادعینا، تو ہم کو بھی دعوت دے، ہم کو بھی بلا، کیونکہ ہم بھی معزز لوگوں کے سردار ہیں. فهمتم معنی؟ نعم. إن بني نهشل لا ندعي لأب عنه ولا هو بالأبناء يشرينا. إن بني نهشل هو منصوب على الاختصاص، أي نحن نختص في بني نهشل. الشاعر هو من أولاد نهشل. لا ندعي لأب، ها هنا اللام بمعنى إلى، أي لا ندعي إلى أب معرضا عن أب حقيقي، ولا هو بالأبناء يشرينا. وأبونا أيضا لا يشرينا بالأبناء الآخرين، فإننا أيضا نحن كرام وأعزة على أبينا، وأبونا أيضا هو عزيز علينا، فلذلك نحن لا ندعي ولا نتصل نسبنا إلى أب آخر معرضا عن أب حقيقي، وهو أيضا لا يشرينا بالأبناء الآخرين، فإن الشيء العزيز لا يباع. فهمتم؟ يقال بالأردية ہم بنو نحشل ہیں، ہم یعنی کہ بنی نحشل اپنے اب حقیقی سے، اپنے حقیقی باپ سے اعراض کر کے کسی دوسرے باپ کا دعویٰ نہیں کرتے، اور نہ ہی ہمارے باپ ہمارے بدلے دوسرے بیٹوں کو خریدتے ہیں اور ہم کو بیچ کر دوسرے بیٹوں کی چاہت کرتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم بھی ان کی نظروں میں عزیز ہیں اور وہ بھی ہماری نظروں میں عزیز ہیں، اور کسی بھی عزیز چیز کو بدلا نہیں جاتا ہے. فہمتم؟ نعم. ان تبتدر غایت یوما لمکرمت تلقى السوابق منا والمصلین. ابتدر يبتدر ابتدار معناه الاستباق، أي وقع الرهان والمسابقة. غاية معناه الغاية، معناه المدى.
يوما لمكرمة لحصول على مكرمة. المكرمة معناه الخير والجود. تلقى السوابق منا. سوابق جمع سابق، وهو الفرس الذي يسبق أفراس الرهان والمقابلة. نعم. ويقال له المجلي وبعده المصلي. فالفرس الأول في الرهان هو المجلي، والفرس الثاني في الرهان والمقابلة هو المصلي. فيقول المصلين هو جمع المصلي. فهمتم معنى؟ فالمعنى إن تبتدر غاية يوما لمكرمة، أي لو وقعت الاستباق، لو وقعت المقابلة يوما لغاية ومنزل للحصول على مكرمة وخير، فأنت أيها المخاطب تجد الفرس السابقة والفرس السابقة أي الفرس الأول والفرس الثاني في المقابلة منا. ذلك الفرس السابق في درجة أولى وفي درجة ثانية تجدهما كليهما منا. فنحن في غاية من الشجاعة والاستباق، نحن نستبق إلى مکرمة. یقال بالاردیہ، اگر کسی دن بھلائی کے حصول کے لیے کسی منزل پر مسابقہ واقع ہو تو اے مخاطب پہلے نمبر پر اور دوسرے نمبر پر آنے والے گھوڑے ہم ہی میں سے پاؤ گے. فهذا دلیل علی المباسلہ وعلی الشجاعہ. نعم. فبین قوله السوابق والمصلی اتباق للإجاب. كذلك في البيت السابق بين أب والابن اتباق. فهمتم؟ وليس يهلك منا سيد أبدا إلا افتلينا غلاما سيدا فينا. هلك يهلك معناه مات. إلا افتلينا من افتلى يفتلي افتلاء. الافتلاء في الأصل فطام ولد الفرس عن اللبن. نعم. حينما يفتم ويبعد عن اللبن فيقال هو فطيم. افتلينا أي ابتعدنا تركنا غلاما سيدا فينا. يقول الشاعر ليس يهلك منا سيد ولا يموت منا سيد في وقت من الأوقات إلا نحن فطمنا رضيعا ونحن نترك وهو يترك فينا ولدا رضيعا وهو يستحق السيادة فيصير سيدا بعد موته. فبذلك هو يقول كل طفل رضيع منا جدير بالسيادة وهو مستحق بالسيادة. فما ظنك أيها المخاطب بالشبان والكهول؟ فما الحال للشبان والكهول؟ فإنهم على الأتم مستحقون ومستحقون للسيادة. فهمتم؟ يقال بالاردیہ، ہم میں سے کوئی بھی سردار کبھی بھی ہلاک نہیں ہوتا کسی وقت میں، مگر یہ کہ ہم ایک ایسے دودھ پیتے بچے کو چھوڑ جاتے ہیں کہ جو ہم میں سردار بن جاتا ہے. یعنی ہم میں سے ایک چھوٹا بچہ بھی سردار بننے کی صلاحیت رکھتا ہے. تو جوان اور بوڑھوں کے سلسلے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے؟ غور کریے. فبین قوله سید و سیدہ رد العز علی الصدر. نعم. انا لنرخص یوم الروع انفسنا ولو نسام بها في الامن اغلینا. رخصه جعله رخیصا.
یوم الروع، یوم الروع معناه یوم الفزع، والمراد منه المحاربة، أي يوم المحاربة والقتال. ولو نسام من سام يسوم صوما، معناه الصوم معناه قصد الشراء. فهمتم؟ في الأمن، في السلم، أغلينا، جعلناها غالية. فالمعنى نحن نرخص يوم الروع أنفسنا، أن نجعل أنفسنا يوم المقاتلة رخيصة، ولا نكرمها ولا نعزها يوم المقاتلة، ولا نظنها عزيزة يوم المقاتلة، فإن ذلك اليوم يوم الامتحان ويوم الشجاعة ويوم إظهار البسالة. فهمتم؟ ولو نسام بها في الأمن وغلينا، أي لو يريد أحد ويقصد أحد أن يشتري أنفسنا في السلم والأمن، فهو لا يتمكن من الاشتراء، فنحن نجعلها غالية لا يتمكن أحد أن يسومها. فهمتم؟ يقال بالأردية، ہم جنگ کے دن اپنی جانوں کو سستا کر دیتے ہیں، جنگ کے دن اپنی جانوں کی پرواہ نہیں کرتے، اور اگر ایام امن و شانتی میں، ایام سلم میں ہماری جانوں کا سودا کیا جائے تو ہم انہیں مہنگا کر دیتے ہیں. یعنی امن و آشتی کے دنوں میں ہماری جانوں کو کوئی خرید نہیں سکتا. بیض مفارقنا تغلی مراجلنا ناسو باموالنا آثار ایدینا، اے ہم بیض مفارقنا، ہم ہا ہونا المبتدا محذوف، اے سرات قومنا بیض مفارقنا، نعم، اور نحن بیض مفارقنا، فالمبتدا هو نحن. مفارق جمع المفرق، مفرق الراس يقال بالأردية مانگ. تغلي مراجلنا، مراجل جمع المرجل، اب معناه القدر، غلا يغلي، غليان القدر معناه جاشا. ناسو بأموالنا آثار أيدينا، ناسو عالجوا وداووا بأموالنا آثار أيدينا، جراحات أيدينا. عليكم أن تعلموا أن بياض المفارق كناية عن السيادة والرئاسة، فإن الملوك كانوا يستعملون المسك في مفارقهم في قديم الزمان، فبذلك يبيض مفارقهم. نعم، فهو كناية عن السيادة، وهو يقول بيض مفارقنا، مفارقنا بيض، فنحن كرام ونحن سادات ونحن ملوك. تغلي مراجلنا، مراجلنا وقدورنا لا تزال تفور وتجوش، لأننا نحن نضيف الضيوف النازلين. ناس بأموالنا آثار أيدينا، ونحن نعالج جراحات أيدينا بتضحية الأموال، فنحن نفدي ولا يتمكن أحد أن يأخذ الثار منا. فهمتم؟ يقال بالأردية بيض مفارقنا، ہماری مانگیں سفید ہیں، کنایا ہے سرداری سے کہ ہم سردار ہیں، کیونکہ سردار اور بادشاہ لوگ پہلے زمانے میں اپنی مانگوں میں عطر لگاتے تھے، خوشبو لگاتے تھے، جس سے ان کی مانگیں سفید ہو جاتی تھیں. تغلی مراجلنا،
ہماری ہانڈیاں جوش مارتی رہتی ہیں، کیونکہ ہم میزبان ہیں، آنے والے مہمانوں کی میزبانی کرتے ہیں۔ ناسو باموالنا آثار ایدینا، ہم اپنے ہاتھوں کے زخموں کا علاج اپنے مالوں سے کرتے ہیں، یعنی ہم قتل کرتے ہیں لوگوں کو تو ان کا فدیہ ادا کرتے ہیں۔ کوئی یہ طاقت نہیں رکھتا ہے کہ وہ ہم سے قصاص لے لے۔ فہم تم؟ انی لمن معشر افنا اوائلہم قول الکمات الا این المحامون۔ انی لمن معشر هو يظهر في هذا البيت ما له من البسالة والشجاعة ويقول أنا رجل شجاع، فإنني متعلق بمعشر وقوم وهم في غاية من الشجاعة حيث أفنى أوائلهم قول الكمات۔ أفنى يفني إفناء، معنى واضح، أوائلهم أي الآباء المتقدمين، قول الكمات هو فاعل لقوله أفنى، الكمات جمع الكمج وهو لابس السلاح، ألا للتنبيه۔ أين المحامون؟ المحامون المحافظون، أين المحافظون؟ الألف للإشباع، فالمعنى إني لمن معشر أي أنا متعلق بمعشر كرام أفنى آباءهم وأجدادهم قول الشجعان خطابا لهم أو تعريضا بهم، أين الذين يحامون أحسابهم وحقائقهم؟ فهم ظنوا أنهم يرادونهم فلذلك هم يسرعون إليهم ولا يبالون فقاتلوا وقتلوا۔ يقال بالأردية، میں ایک ایسی قوم سے ہوں جن کے اجداد رفتہ کو بہادروں کی اس بات نے فنا کر دیا۔ کیا ہے بات؟ الا این المحامون، کہاں ہیں محافظین، کہاں ہیں محافظین؟ تو انہوں نے سمجھا کہ یہ ہمیں بلا رہا ہے، تو بغیر سوچے سمجھے چلے گئے، لڑے اور قتل کیے گئے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ نڈر قوم کے اولادوں میں سے میں ہوں تو میں بھی بہادر ہوں۔ وَلَوْ كَانَ فِي الْأَلْفِ مِنَّا وَاحِدٌ فَدَعُوا مَنْ فَارِسٌ خَالَهُمْ إِيَّاهُ يَعْنُونَ۔ يقول لو كان واحد منا في الألف ثم ذلك الألف يدعون إلى أمر عظيم ويقولون من فارس من فارس، من هو راكب الفرس، فذلك الواحد في الألف هو يظن أنهم يريدونه ويعنونه، فلذلك هو يسرع إليهم ويقتحم في القتال ولا يفر عنه۔ نعم، وهو يظن أن الفارس هو واحد وهو نفسه فقط۔ يقال بالأردية لو كان في الألف منا واحد، اگر ہزاروں میں ہمارا ایک ہو اور پھر لوگ یہ کہہ کر پکاریں من فارس، ہے کوئی گھڑ سوار، ہے کوئی شہ سوار، خالہم ایاہ یعنون، تو وہ سمجھتا ہے کہ اسی کو لوگ مراد لے رہے ہیں، کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ میں ہی صرف بہادر ہوں۔ اذا الکمات تنحوا ان یصیبہم حد الضباط وصلناها بأیدینا۔ الکمات جمع الکمج، معناه لابس السلاح، تنحو من تنحى يتنحى، معناه اتخذ ناحية من النواحي، نعم أي أعرض، أن يصيبهم، أصاب يصيب إصابة، أصابته مصيبة، أن يصيبهم أي وصل إليهم حد الزباد، حد معناه
صدر السيف الزبات جمع الزبتي. الزبة معنى هو السيف، حد الزبات أي حد السيوف. وصلناها بأيدينا أي نحن نجعل أيدينا طوالا حيث هي تصل إلى السيوف. فالمعنى يقول لو اتخذ الشجعان ناحية من النواحي مخافة أن ينالهم حد السيف، لو يفر أحد ويعرض أحد من الشجعان مخافة أن يصيبهم حد السيف، ففي ذلك الوقت الشديد نحن نوصل أيدينا إلى السيوف ونقبض على السيوف ونقاتل في ذلك الوقت الشديد، فنحن لا نفر ولا نعرض عن السيوف. نعم، يقال بالأردية ہم جب ہتھیار بند لوگ، بہادر لوگ کنارہ کشی اختیار کر جائیں اس بات سے کہ کہیں تلوار کی دھاریں ان کو نہ پہنچ جائیں، تلوار کی دھار ان کو نہ لگ جائے، تو ایسے وقت میں وصلنا ہے بِأَيْدِينَا، ان تلواروں تک ہم اپنے ہاتھ پہنچاتے ہیں. یعنی ایسے مشکل وقت میں بھی ہم تلواریں تھامتے ہیں اور ہم قتال کرتے ہیں، ہم بہادر ہیں، ہم بھاگتے نہیں ہیں. وَلَا تَرَاهُمْ وَإِن جَلَّتْ مُصِيبَتُهُمْ مَعَ الْبُكَاةِ عَلَى مَنْ مَاتَ يَبْكُونَ. وَلَا تَرَاهُمْ الضمیر عائد إلى الشجعان من قومه. نعم، جل يجل معناه اشتد وعظم. جلت مصیبتهم أي عظمت مصیبتهم واشتدت مصیبتهم. مع البكاة، البكاة جمع الباكي. على من مات يبكون، يبكون هو في حالة النصب حيث أنه مفعول ثاني لقوله ولا تراهم. فهمتم؟ فالمعنى يا أيها المخاطب لا تراهم يبكون مع البكاة على من مات، أي حينما يموت أحد منا ويقتل أحد منا فشجعاننا وأبطالنا لا يبكون مع البكاة على من مات وعلى من قتل، وإن صارت مصيبتهم شديدة عظيمة فهم لا يبكون بل هم في غاية من الصبر والسلوان، ولهم سلوان بين من الله تعالى. نعم، هم لا يجزعون ولا يفزعون من المصيبة فلذلك هم لا يبكون. يقال بالأردية مخاطب تم ان کو روتے ہوئے نہیں دیکھو گے رونے والوں کے ساتھ، مرے ہوئے شخص پر ان کو رونے والوں کے ساتھ روتے نہیں دیکھو گے. وَإِن جَلَّتْ مُصِيبَتُهُمْ، اگرچہ ان کی مصیبت بہت بڑھ گئی ہو، وہ بہت صبر کے حامل ہیں. فبين قوله البكاة ويبكون جناس للاشتقاق. ولنركب الكره أحيانا فيفرجه عنا الحفاظ وأسياف توالينا. نركب الكره، الكره معناه المكروه وهو كناية عن القتال، أحيانا حينا بعد حين، فأحيان جمع حين. نحن نركب القتال أحيانا، وأنتم تعلمون أن الرجل لا يركب القتال، فالقتال ليس فيه صلاحية للركوب، فكأن الشاعر شبه القتال بالمطي ثم الحذف المشبه به وذكر ببعض لوازمه وهو الركوب، ففيه استعارة مكنية طبيعية. نعم، نركب الكره أحيانا
حينا بعد حين على الاستمرار. يقول نحن نركب الكره ونحن نجعل القتال والمحاربة مطيا لنا على الاستمرار حينا بعد حين، فيفرجه عن الحفاظ. الحفاظ معناه محافظة الأحساب. وأسياف توالينا، يوالي موالاة معناه وافقه. أسياف توالينا، توالينا هو صفة لأسياف، أسياف موافقة. فالمعنى نحن نجعل القتال مطيا لنا على الاستمرار حينا بعد حين، نحن نركب القتال حينا بعد حين، فيفرج ويكشف ذلك القتال عنا محافظة الأحساب. وأسياف توافقنا دائما ولا تخالفنا. فهمتم؟ يقال بالأردية ہم یکے بعد دیگرے مسلسل قتال اور جنگ آرائی پر سوار ہوتے رہتے ہیں. تو اس ناپسندیدہ چیز یعنی جنگ کو اور قتال کو ہم سے، اس مصیبت اور پریشانی کو ہم سے ہماری احساب کی محافظت دور کر دیتی ہے، اور وہ تلواریں دور کر دیتی ہیں جو ہماری ہمیشہ موافقت کرتی ہیں، جو ہماری مخالفت نہیں کرتی ہیں. فإننا نصير غالبين على الأعداء دائما. نعم أيها الطلبة، إنكم سمعتم الدرس ولكم الشكر، إنكم تكون في غاية من الرغبة والشوق. نعم الله يزدادكم رغبة وشوقا إلى الدروس وإصغاء إلى ما أقول. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.